اجمل افطار صباحي. هلا وحبايب، اليوم ماخذكم المكان كلش حلو وعائل وراح تستفادون من عنده. ابقوا وياي بالفيديو. حاليا انا على شارع سيد جوده، قبل ما توصلون مستشفى الكفيل راح تشوفون مجمع طيبة، بالضبط يصير مجاور كباب الجنوب. مباشرة تصعدون بالمصعد الطابق الاول. المكان اللي ماخذكم به صدقوني يستحق الزيارة، كلش حلو. خو الاجواء الليلية هنا عالم ثاني. تعالوا وياي اراويكم الجمال والاناقه. انا حاليا بكافيه سوا. السلام عليكم شباب، اللي دا يحضروا لي راح اسوي مفاجاة لكم. شوفوا لي القعدات الجميلة، شوفوا لي هاي الزاوية المميزة حتى تشوفون ال outfit مالتكم. هذه القعدة الخارجية اطلالتها كلش جميلة على شارع الحولي. تخيلوا بالليل على هاي الدفايات والاجواء الجميلة. جهز طلبنا وعلى حسب الاصول. شوفوا لي جمال السفرة والايتمات اللي منزليها. هاي الصينية اللي تشوفوها اسمها فطور سوا الملكي، تقريبا تكفي 4 اشخاص. وهذا الصمون هم وصل. الصينية تقريبا بيها 12 item، اضافه 4 عصاير وياه. كانت اجمل اجواء صباحية مع الاصدقاء والاحبه، والاسعار كلش حلوة، والاجمل المكان بعيد عن الضجة، وراح يكون نفس الترتيب بشهر رمضان الكريم على وجبة السحور مع اضافه ايتمات جديدة، واكيد رجعنا لهم بالليل حتى نكمل يومنا الجميل يمهم. بصراحة الاجواء الليلية كلش حلوة، موفرين جميع انواع المشروبات الساخنة والبارده، إضافة جميع أنواع الحلويات، وإذا تحبون موفرين طاولات خاصة للمناسبات. المكان كلش حلو ويستحق الزيارة.